هذه كرة تمشي للنادي الافريقي، الغازي عيادي يصلح غلطه النادي الافريقي لهنا، يرجع مخالفة، يرجع المخالفة، يرجع مخالفة مرة اخرى. حكم سليم بن. كرة من اسامة دراجي على اليمين، دراجي يلعب مع بالخيثر، مختار بالخيثر، مختار بالخيثر يمس كرة مع ابراهيم الشناحي. هذا التوزيع على النادي الافريقي، محاولة لل club، جول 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 للنادي الافريقي. بيكاسو يحط براسه ويفرح جماهير النادي الافريقي. هدف مقابل صفر، واحد بلاش للنادي الافريقي في 20 دقيقة. بيكاسو يماركي براسه والافريقي يحتفل بالتسجيل والجماهير تحتفل بالدراجي. اسامة الدراجي يقول انا ما زلت موجود. هات ال passeur من اللي كان في الترجي زاد وكان مع المنتخب الوطني، فانه عنده حاسه زاد نتاع تسجيل هدف. نعاودوا نشوفوا اللقطة، تبدو كانت فما مساهمة من علي العابدي في اللقطة الماضية. بالفعل هو علي العابدي اللي وسع الكره. اوه حلوة، حلوة الكره، حلوة العملية للنادي الافريقي. شوفوا شنو صار، شوفوا شنو صار من علي العابدي. ايش معناها؟ معناها شهاب يعرف ايش يعمل. معناها شهاب كي قلت باش يحط علي العابدي excentré gauche، ريناه في اللقطة هذه وكانه مهاجم ايسر، حط الكره في الطبق للدراجي ومن الصدف انه ويعطي بها passe décisive. هاي قدامكم، روعه، حلوة برشا، روعه يا عابدي. اول مسه، اول كورة واول passe décisive، واسامة الدراجي يحط الكره من القائم الاول، يحط هدف في شباك الحارس بلال السويسي. كما قلت هو الهدف ينجم يكون اعطاه ثقة كبيرة على علي العابدي، الملاعبي اللي جاء للنادي الافريقي قادم من الترجي الرياضي التونسي. الكره ممكن وقتها مصت شوية المدافع. كره للنادي الافريقي تتلعب المخالفة من ابراهيم الشنيحي، يوزع ابراهيم الشنيحي ما يخويش براسه بلال العيفه، كره جول! نهارك اليوم، نهارك اليوم يا علولو. علي العابدي passeur décisif وهداف الافريقي. هذا النهار، هذا النهار اللي تستنى فيه يا علي، هذا النهار اللي عاود يصالحك مع الكورة مع الشباك. يا معلم يا شهاب، يا ماكر يا شهاب، يا اللي تعرف خدمتك يا ليلي. عرف اش عملت شهاب الليلي. وعلي العابدي، علي العابدي يسجل الهدف الثاني ويسهل مهمة النادي الافريقي في توقيت 33 دقيقة. هاي المحاولة، هاي الكورة قدامكم من النادي الافريقي، كان التصويب ممتاز جدا من علي العابدي. التغيير، نكملوا لحظات الاكسيون هذه نتاع الهدف، الهدف الثاني.